هذا هو خور عبد الله. هو ليس كأي خور آخر، حيث يبدو البحر وكأنه يمد لسانه في اليابسة، بل هو خور لطالما كان وما زال محورا رئيسا للتوتر بين العراق والكويت، رغم اتفاق حكومتي البلدين في مناسبات عدة على احترام الاتفاق الكويتي العراقي لتنظيم الملاحة البحرية. لكن خور عبد الله يعود في كل مرة إلى الواجهة ويشعل جدالا تتلقفه إيران وميليشياتها في كل مرة، حتى وصل الأمر بها للتهديد بإرسال ميليشيا الحشد الشعبي لما وصفته بتأديب القوات الكويتية وإلغاء اتفاقية الخور، على خلفية مزاعم احتجاز خفر السواحل الكويتي لبحارة عراقيين وتعذيبهم، الأمر الذي نفته الكويت على الفور مع استدعاء سفير العراق. فما هي قضية خور عبد الله وما قصة النقطة 162؟ ولماذا تطالب جهات عراقية بإنهاء الاتفاق مع الكويت وفرض السيادة العراقية عليها؟ خور عبد الله. في عام 1765 ظهرت تسمية خور عبد الله على الخرائط لأول مرة، عندما اختار الرحالة الدنماركي كراستين نيبور في كتاب وصف شبه جزيرة العرب تسمية هذا الخور على اسم حاكم الكويت الثاني الأمير عبد الله بن صباح الأول، الذي حكم بين عامي 1762 و 1812. وبالنظر إلى الخريطة يمكن رؤية خور عبد الله كممر ملاحي استراتيجي يقع بين جزيرتي بوبيان ووربا الكويتيتين وشبه جزيرة الفاو العراقية. وما يزيد من أهمية خور عبد الله أنه الممر الملاحي الوحيد من وإلى البصرة، كما يتصل بالساحل العراقي عبر خور الزبير. وعلى ضفتي خور عبد الله تقع أهم موانئ العراق والكويت، وهما ميناء الفاو العراقي وميناء مبارك الكبير الكويتي، ما يشرح تسبب خور عبد الله بنزاع حدودي لم يحله قرار مجلس الأمن الدولي 687 لسنة 1991 و833 لسنة 1993، حيث على أساسهما جرى توقيع اتفاق تنظيم الملاحة البحرية عام 2012 بالاستناد إلى التقسيم إلى خط المنتصف بين الساحل العراقي ومقابله الكويتي. إلا أن كل هذه الاتفاقات لم تعني الكثير لأطراف عراقية، ما زالت ترى في خور عبد الله جزءا من السيادة لدولة العراق، مع اتهام مسؤولي العراق عام 2012 بالتفريط بهذه الأرض العراقية، حيث يستند أصحاب مطالبات سيطرة العراق على خور عبد الله إلى حقب تاريخية كانت العراق تدير هذا الخور بمفردها، حتى أن حلفاء إيران في العراق بدأوا مؤخرا توسيع مطالبهم لتشمل ضم جزيرتي وربا وبوبيان إلى العراق، فيما تتمسك الكويت بالترسيم الحدودي وفق الاتفاقات الأممية، وتعتبر أن خور عبد الله أساسا يحمل اسم أحد حكامها، رغم أن الأمم المتحدة تركت نقاط الترسيم الأخيرة مفتوحة على أن يتم البت فيها بالاتفاق بين البلدين، ما يبقي خور عبد الله سببا دائما للتوتر بين العراق والكويت، وآخرها في 15 من أبريل عام 2022 عندما احتجزت قوات خفر السواحل الكويتية 25 صيادا عراقيا وزوارقهم في مياه 25. ما زال الخلاف قائما على عائدتها بين الكويت والعراق، وحينها بدأ التحشيد من ميليشيات إيران خاصة الحشد الشعبي، بينما دعت أطراف عراقية أخرى حكومة رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي إلى كبح جماح الجماعات الإيرانية في العراق، مع وضع العلامات البحرية لتحديد المياه المتنازع عليها بهدف منع تكرار مشاكل الصيد المستمرة. عقدة النقطة 162. قبل أكثر من 3 عقود لم يكن خور عبد الله إلا نقطة في بحر خلافات وحروب وغزو بين العراق والكويت، حين غزا جيش الرئيس العراقي الراحل صدام حسين في أغسطس عام 1990 الكويت، قبل أن يتم إخراج القوات العراقية من هناك بعد أشهر على يد تحالف دولي قادته الولايات المتحدة بما سمي حرب الخليج الثانية،
وفيما بعد لعبت الأمم المتحدة دور الوسيط الأساسي في العلاقات بين البلدين، إذ رسمت الأمم المتحدة الحدود البرية بين العراق والكويت وفق قرار مجلس الأمن 833 الصادر في عام 1993، لكنها لم ترسم الحدود البحرية بكاملها، بل تركت هذه المهمة للدولتين. وبعد الغزو الأمريكي للعراق وسقوط نظام صدام حسين، استأنفت بغداد والكويت علاقتهما الدبلوماسية عام 2003، وبقيت مفاوضات تسوية وترسيم الحدود البحرية بينهما حتى عام 2012 مع توقيع اتفاقية الخطة المشتركة لضمان سلامة الملاحة في خور عبد الله، ما أنعش الآمال حينها في حلحلة أزمة حول الحدود البحرية. ومع حلول عام 2013 عادت ميليشيا كتائب حزب الله العراقية لتشعل الأوضاع عبر شن هجوم صاروخي استهدف ميناء مبارك الكبير. ورغم أن الهجوم لم يتسبب في إحداث أضرار كبيرة بمنشآت الميناء، إلا أنه نجح بعرقلة مفاوضات البلدين بشأن تعيين الحدود البحرية لما بعد النقطة 162. وفي عام 2019 عاد التصعيد البحري ليرتفع إثر بناء الكويت منصة بحرية في منطقة فشت العيج بعد النقطة 162، ما دفع بغداد لتقديم شكوى رسمية للأمم المتحدة، خاصة وأن العراق يتحدث عن محدودية منافذه على البحر وضحالة المياه في الجانب العراقي من الخور، بينما تعتبر الكويت أن الانتهاء من الترسيم يصون سيادتها ويتيح لها إمكانية تطوير شمالها، لكنها ترفض في الوقت ذاته إعادة أو إشراك العراق بخور عبد الله، ما يصعب من مهمة التوصل لاتفاق بشأن ترسيم الحدود لما بعد النقطة 162 رغم تشكيل لجان فنية مشتركة للتوصل إلى حل دبلوماسي ينهي هذا الملف. إلا أن تقارير إعلامية واستخباراتية ما زالت تتحدث عن دور كبير لإيران بعدم إغلاق ملف خور عبد الله، ما يترك الباب مفتوحا لأي صراع عراقي كويتي في أي وقت.